علي حزة علي علي علي. عجبك الخضر؟ علي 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 حمزة علي حمزة. السلام عليكم الشباب، شفنا شكون في صحه جيده. المهم الدراري اليوم ما قررتش باش نشري الودخشي التوني ديال الرجاء اللي كان ديما مبرصطني عليه. يا حمزه مالكش بغيتي التون ديال الرجاء؟ ماشي دابا. علاش بغيتي التوني ديال الرجاء بالضبط؟ تسال الرجاء. ها تسال الرجاء التون ديال الرجاء. المهم هو الدراري ما في خبار والو، وبقاو معايا الدراري نشوفوا ردة الفعل ديالهم اللي غيسمع بلي راه غياخذ التوني ديال الرجاء، حيت هو راه كيموت على الرجاء. المهم الدراري، ها هو السي حمزه خارج. اش فرحان. والسي اسامه اللي ديما حاضر. مرحبا بكم الشباب. ان شاء الله اليوم نفرحوا حمزه. اصاحبي طلع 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 طلع. ردة النفسيات. طلع السي حمزه طلع. وفين السي حمزه؟ لاباس. ما عرفتيش فين غادي اليوم؟ عرفتي فين غادين؟ فين؟ غادي نمشي ناخذ لك توني ديال الرجاء. اه؟ اللي كنتي ديما كتسول عليه. وكا. راشد دابا فرحان؟ اه. علاش فرحان؟ دخلت شريت ديال الرجاء. الدراري غنمشيو ناخذو من بعد الفريق رجاء البيضاوي اللي هو رجاء سطور. بقاو معنا باش نقربوكم من الاجواء. الله يبان. ممكن نسرق عايز نعمل شبان لك يا حمزه؟ عجبك هادشي؟ عنده عجبك الخضر؟ ولا البيض؟ سي حمزه كتعيط في التوني. علي حمزه عجبك؟ علي حمزة يا زوين وقيل هذا بالله. اه عجبك هذا ولا الخضر؟ دابا شكون اللي عجبك؟ عجبك الخضر؟ هبط هبط لي هبط نشوف ما كيبانش طويل. هاهو السي حمزة غادي غادي يقيس الصورة. أنا زين زيك زوينك عجبك؟ علي حمزة تحية. حمزة الله
زاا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 ا
علي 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 حمزة علي حمزة علي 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 حمزة علي حمزة علي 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 سي حمزة قول لي يا صاحبي قول لي قول لي شي حاجة كي جاتك هذا الشيء هذا كيف اللي مشينا ليه دراجة كي جاك عجبك واعر يس اوكي ماما درايك تدير لي الفيديو يلا زبال بعد سي حمزة كي جاك تشوني الله يرضى عليك